هاي الحلوى تاعنا، شوفوا كيفاه جات. شوفوا ما شاء الله، ان شاء الله تجربوها برك على طريقتي، تاكلوها بالصحه والهنا، شهيه طيبه وشكرا. ها بسم الله توكلنا على الله والسلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بصحه جيده ومتنين يا ربي ومرتاحين ان شاء الله. راح ندير لكم واحد الحلوى تشبه البجاويه وهي ماهيش البجاويه بربي ان شاء الله. عندي المقادير لهنا، ها يعني اي حاجه عندك تظهر لك في راسك تحطيها حطيها. عندي حلوه ترك، حلوه الشاميه، عندي الكاوكاو ها هو قليته جديد وريحته شويه خشين، عندي شويه مكسرات، ها عندي الفايتين، عندي الزريعه تاع الكابويه، ها عندي لهنا الفايتين، عندي الكنافه، ها كاس تاع كنافه، وعندي لهنا قلت لك المكسرات اللي عندك اللي حابه تحطيها حطيها. ها دونك نحكمها الكل كيما هكا. وعندي لهنا الجنجلان، ما تنسيش الجنجلان، ها حطيت فيه شويه تاع سينوج. دونك نحكم ونخلط مليح كل شيء مع بعضها السح. وعندي لهنا مغرف مارغرينه كبيره، وعندي زوز مغارف عسل، ونحطهم يذوبوا ونجيب نخلط بهم نلم بهم الحشوه، ونحط مغرف من هذه وبتيلا هذه. ها هي سونغلوتا، ها اللي تحب السونغلوتا، ها كل شيء ها متوفر، يعني فيها فوائد كبيره. ها دوكا نحكم نخلطها مليح كيما هكا ونرجع لكم. هاني ذوبت العسل ولا المارغرين كيما هكا، ودوكا نصب عليها، دوكا نصب شويه كيما هكا ونخلط. ها هي المغرف تاعي الشيكولا، باه ما تجينيش حلوه بزاف ما تقهمش كيما هكا، ولي تحبها حلوه ما تحطش الشيكولا. دونك ندخلها مليح في بعضها كيما هكا، ونجيب البلا اللي راح ندير فيه. راني وجدت هنا، دونك ها هي نحطها في البلاطو كيما هكا. نفرغها كل ونفرغ لي في يدي كل ونرجع لكم بربي ان شاء الله. دونك نحكمها نعدلها نسويها كامله قد بعضها كيما هكا. ها نعدلها مليح قد بعضها، تجيني متساويه ما تجينيش كعبه خشينه وكعبه رقيقه. لازم تحكميها تعدليها بالمغرفه مليح كيما هكا. فيها فوائد كبيره، حطي كل شيء المكسرات كل اللي عندك حطي كيما هكا. ودرك نجيب حلوه الترك ونفرشها من فوق. درك نحكم حلوه الترك هاني رحيتها ونحكمها نحط لها من الفوق كيما هكا. ها نغطيها كامله بحلوه الترك كيما هكا. ممكن نزيد نحط في الجهه من هنا نعدلها كامله. شوف لازم نحطها كيما هكا. ها نعدلها مليح، نحط البلاستيك من الفوق ونحكم نعدلها.
دوكا واش ندير، نجيب البلاستيك هذا ونحطو فوق منها ونحكم نعدل على نسويها قد كيما هكا. نحطها في الثلاجة نخليها حتى تبرد. خلاص كي تبرد به نجم نقصها كيما هكا. واش ندير، عندي شوية تاع بيستاش كيما هكا نحطو لها هكا. جربوها برك باش نقولكم ما شاء الله فيها الخيولات كل فيها. ها كيما هكا. ونحكم نزيد نحكمها هذا البلاستيك باه يلصق لي بيستاش هذاك، ولا الفول الكاوكاو الملون. انا عندي فرويه فركه هكا رحيتو ونحطيتو. ها نجمي تشري به 20,000 تخدمي بها كيما هكا. دركا نهزها ونحطها في الثلاجة. شوف ها شوفوا كيفاه جات ما شاء الله. دركا نحطها في الثلاجة ونخليها تبرد من بعد ما نرجع لكم بربي ان شاء الله. هاي دركا بردت، دركا نقصها كيما هكا. نقصها ونعكها لكم بربي ان شاء الله. هاي الحلوى تاعنا شوفوا كيفاه جات. شوفوا ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها برك على طريقتي، تاكلوها بالصحه والهنا. شهيه طيبه وشكرا. ها